سلام عليك على رافديك. اليوم شكو بالمول، دحس داخل بحرب اليوم. شلونك عني؟ حبيب. شو اخبارك؟ يا روحي. لسن بالخير. جبار. شو تشتغل جبار؟ صاير كيه. مو بالشربت. لا لا لا، هذاك بارك ابو الشربت. تمام. على راسي. حبيبي سعد. شو تشتغل سعود؟ كاسب. كاسب. مصطفى. انتم طلاب؟ طلاب. ازيك يا حبيبي؟ تعال انا اصوركم، تعال ركزوا علي ماشي؟ راح اسالكم هاي الاسئلة، جاوبوا على السريع، ماشي تفوزون وياي، تمام؟ تمام. ما عدد اجنحة النحلة؟ اعتقد بالاربعينات. بالاربعينات. النحلة عدد 40 جناح. هاي وين؟ ايش وقت؟ اثنين. اثنين؟ بس جناحين؟ ها. اسال هذا اول شيء. لا سالتك جبار عيني. اي؟ يلا عيني. غير لي سؤال. يلا عيني نفس السؤال. ما اعرف. عدد اجنحة النحلة ما تعرف ايش قد؟ 8. ايش قد؟ 8. نسويها 10؟ ما اقدر والله. ما تقدر تسويها 10؟ هي سيارتي 11 نفر، ما اقدر والله. يلا تمام. على راسي. 2. 2؟ اي. زين. السؤال الثاني. ولا واحد صحيح؟ السؤال الثاني، ما هو أكبر حيوان في العالم؟ الحوت الأزرق. الحوت الأزرق؟ ايه. ديناصور. شنو هو؟ ديناصور. ديناصور؟ ايه. الديناصور؟ هذا انقرض راح. هذا من الزواحف. ها شو تقول؟ والله دي سام قالوها الحوت الازرق. اي الحوت الازرق؟ الغوريلا. الغوريلا؟ عيني.